السلام عليكم ورحمة الله إخوتي أخواتي، أهلا ومرحبا بكم في قناتكم زكريا السكوري. اليوم إن شاء الله سوف نقوم بتكملة لسلسلة الفوتوشوب إن شاء الله. اليوم درسنا إخوتي أخواتي سوف يكون على الصورة المصغرة كما ترون معنا في الصورة. سوف نقوم بإنشاء صورة المصغرة، ويعلم الجميع أن الصورة المصغرة هي من الأساسيات بالنسبة لقنوات اليوتيوب أو اليوتيوبر، لكي يتم مشاهدة القناة أو رفع من مشاهدات القنوات الخاصة بك في قناتك في اليوتيوب. اليوم إن شاء الله سوف نقوم مع بعض بإنشاء صورة مصغرة كالتالي، بسيطة جدا. سوف تتبعوا معي الأوامر كاملة من الأول إلى الآخر، وإن شاء الله سوف تقومون أنتم أيضا بإنشاء صورة مصغرة خاصة بكم. لا تنسوا مشاركة الموضوع ووضع أي تعليق أو تساؤل في تحت الفيديو، وسوف أضع لكم أي شيء تريدون بالنسبة للخطوط أو الملحقات في مدونتي أو تحت الفيديو. سوف نذهب الآن وسوف نقوم بإنشاء الصورة المصغرة، ونبدأ على بركة الله. سوف نقوم أولا بالذهاب هنا إلى الفايل، ونقوم بإنشاء ملف جديد على الشكل التالي. سوف نقوم بعمل الإعدادات التالية: 1280 في الطول، و27 في العرض، و72 في الريزوليشن، وهنا RGB، وتضعون صورة بيضاء من هنا، ونقوم بالضغط على OK. بعد ذلك سوف نقوم بجلب صورة خاصة بنا تكون بجودة عالية. سوف أقوم بجلب صورة سوف نذهب من هنا إلى فايل، وسوف نقوم بالذهاب إلى هنا Place Linked لكي نقوم بلصق الصورة في الملف بدون الذهاب إلى Import وعمل كوبي وكولي للصورة. نقوم بالضغط على Place Linked ونقوم بجلب الصورة الخاصة بنا. هكذا قمنا بجلب الصورة الخاصة بنا، ونقوم بالضغط على بليس على الشكل التالي. بعد ذلك سوف نقوم الآن بقص الصورة الخاصة بي، وسوف نستعمل هنا أداة البان تول، لأنني أستعمل هنا فوتوشوب 2015. ليس فيه مميزات في الفوتوشوب الخاص بالأخرى لعمل remove a background أو select subject وما إلى ذلك. سوف أقوم بقص الصورة الخاصة بي بالبان تول، ونقوم بعد ذلك بإكمال المراحل الأخرى. بعد أن قمنا بإكمال القص للصورة، سوف نقوم بالضغط بالزر الأيمن للفأرة، ونقوم بميك سيليكشن هنا، ونقوم بالضغط على OK. وبعد ذلك سوف نقوم بالذهاب إلى خانة اللايرز، ونقوم بالضغط على ماسك لاير هكذا، وسوف تظهر لنا الصورة الخاصة بنا على الشكل التالي أخوتي أخواتي. بعد ذلك سوف نقوم بالزوم للصورة الخاصة بنا حتى نقوم بالحصول على الصورة أو الكادر الذي نريد نحن. هكذا. وبعد ذلك سوف نقوم بعمل تعديلات للصورة لكي نغير من شكلها ونحسنها. سوف نذهب إلى اللاير الخاص بنا ونحدد الصورة ومن هنا، ونذهب إلى فلتر، وسوف نقوم بعمل كاميرا رو فلتر، ونقوم بعمل بعض الإعدادات.
وها هي النتيجة بعد إكمالنا للصورة. سوف نقوم الآن بعمل إعدادات أخرى. قبل ذلك سوف نقوم بإضافة صورة للباك جراوند الخاص بنا، للتمبليت الخاصة بنا. سوف نقوم بجلب الصورة ونقوم بنسخها. سأقوم بلصق الصورة من هنا وأقوم بتكبيرها بالضغط على Alt Shift من هنا، نقوم بتكبيرها. وبعد ذلك سوف نقوم بوضعها تحت الصورة الخاصة بنا لكي تظهر على الشكل التالي. بعد ذلك إخوتي أخواتي سوف نقوم الآن بعمل الإفكتات الخاصة بالصورة الخاصة بنا. سوف نقوم بالذهاب إلى الصورة ونقوم بالضغط عليها مرتين هكذا لكي يظهر لنا البليندنج أوبشن. أولا سوف نقوم بالذهاب إلى الأوتر جلو هكذا، وممكن أن تختاروا هذه الإعدادات التي قمت بها الآن. بالنسبة للبلندر مود سوف تضعون في سكرين، والأوباسيتي 100%، والنويز 0، وسوف تختارون اللون الخاص بكم من هنا. ممكن أن تختاروا أو أي لون تريدون، ممكن أن تختاروا الأزرق هكذا، تختاروا أي لون تريدون من هنا لكي يتلائم مع الصورة الخاصة بكم. سوف نختار اللون الخاص بنا، وهنا في الإليمنت بالنسبة للتكنيك يكون سوفتير، وبالنسبة لحجم التوهج الأوتر جلو ها هو، وبالنسبة للسايز أو حجمه ممكن أن تكبره أو تصغره من هنا، وبالنسبة للتموج الخاص بالتوهج من هنا. بعد ذلك سوف نقوم بالذهاب إلى الانر جلو، وسوف نختار لون خاص بنا. ممكن أيضا أن تختاروا هذه الإعدادات التي أضعها الآن. سوف أختار هنا أنا اللون الأبيض هكذا، وسوف أختار السايز الخاص به. سوف من هنا، والأوباسيتي سوف أضعها 100% هكذا. نويز وأختار هكذا. السايز سوف أضع هذه الإعدادات. ممكن أن تضعوا هذه الإعدادات إخوتي أخواتي. بعد ذلك سوف نقوم بالذهاب إلى الستروك هكذا، ونختار ستروك خاص بنا. سوف نختار ستروك. ممكن أن تختاروا هذه الإعدادات أيضا بالنسبة للسايز 2، وبالنسبة للبوزيسيون للستروك سوف يكون خارجي، ومن هنا ممكن أن تكون في الخارج الداخل، ومن هنا في السنتر. وهنا بالنسبة للبلند مود تختاروا نورمال هكذا، أو تختارون السكرين. سوف نختار السكرين، وسوف نضع الكلور الخاص بنا. سوف نضع أبيض أو أصفر. سوف نتركه هكذا في أبيض، نضعه الآن في الأبيض هكذا. قم بعمل 90 من هنا، ونقوم بالضغط على أوكي. بعد إكمالنا للإعدادات الخاصة بالإفكتات للصورة سوف نقوم بالذهاب إلى هنا إلى إفكت، ونقوم باستخراج الإفكتات التي قمنا بوضعها في اللايرات. نقوم بالضغط بالزر الأيمن هكذا على الإفكت، ونقوم بعمل create layer. وها هما اللاير الخاصة بالإفكتات التي قمنا بوضعها للصورة. سوف نقوم بالذهاب إلى الستروك الخاص بنا من هنا، وسوف نختار الممسحة أو الريزر تول من هنا، أو الضغط على من الكيبورد. وسوف نقوم بمسح بعض الأجزاء في الخاصة التي قمنا بوضعها في الستروك هكذا هكذا. قم بتصغيرها قليلا هكذا هكذا. وبعد ذلك سوف نقوم بإنشاء لاير جديد
وسوف نختار الفرشاة أو البراش تول أو بالضغط على B من الكيبورد، وسوف نختار الإعدادات التالية: 92 في السايز، ويكون البراش سيركل، وفي الهاردنس نقوم بعملها 0 هكذا، ونقوم باختيار اللون. سوف نختار اللون الأصفر من هنا، ونقوم بعمل ضغطها بالماوس هكذا، ونقوم بجرها هكذا لكي نضع التوهج. نقوم بجرها هكذا على الشكل التالي، كما نعمل لاير كما لو أننا نعمل لاير فلانس لاير هكذا. ونقوم باختيار البلندر مود سكرين، نقوم بتكبيرها قليلا هكذا، ونقوم بعمل لها ديبليكيت، نقوم بوضعها هنا هكذا على الشكل التالي. سوف أضعها تحت الصورة هكذا، والأخرى أيضا تحت الصورة لكي يظهر لنا التوهج على الشكل التالي. سوف نقوم بتكبير هذه قليلا، نقوم بتصغيرها هكذا، وانتهينا الآن من نعمل الصورة. الآن سوف نذهب إلى المرحلة التالية، وهي عمل التكست الخاص بنا. سوف نقوم بإنشاء لاير جديد، أو سوف نقوم بالضغط على تكست من هنا لكي نكتب التكست الخاص بنا. سوف نكتب التكست بالفرنسية في الأول، يوتيوب. نقوم بتصغير التكست قليلا فقط هكذا، وسوف نختار فون خاص بهذا. سوف أختار هذا الفونت سيغو. سوف أختار هذا التكست، وبعد ذلك إخوتي أخواتي سوف نقوم بعمل بعض التعديلات على التكست الخاص بالإنجليش هنا، وسوف نقوم بعمل إفكتات له. سوف نقوم بالذهاب إلى بلندر أوبشن أو إفكت من هنا، وسوف نختار بعض الإعدادات للتكست الخاص بنا. سوف نقوم بالذهاب إلى الأوتر جلو، وسوف نرى بعض النتائج هنا. نقوم بتصغير حجم التوهج، ونقوم باختيار هذه الإعدادات للأوتر جلو. ممكن أن تختاروا البلندر أوبشن سكرين، أو تختاروا أي بلندر تريدون هكذا. سوف يعطيكم كثير من الإعدادات. سوف أختار من هنا أنا السكرين، وبعد ذلك سوف نقوم بعمل إفكت آخر. نقوم بالذهاب إلى الشادو، دروب شادو، ونقوم بعمل هذه الإعدادات وتصغيرها هكذا، وبعد ذلك سوف نقوم بالضغط على أوكي. وبعد ذلك سوف نقوم بكتابة التكست الخاص بنا بالعربية. ونقوم باختيار التكست من هنا، ها هي.
نختار هذا التكست، نقوم بتكبيره قليلا، نقوم بتكبيره قليلا، ونقوم بتغيير الكتابة الخاصة به، مصغرة من هنا، ونقوم بوضعها الأبيض هكذا، ونقوم بإدخال عليها تعديلات كذلك للإفكتس من هنا blend option. إذا أردت أن تعمل التكست ك 3D ممكن أن يكون على الشكل التالي بيفل أند بوكس. سوف نقوم بالذهاب إلى Outer Glow، ونقوم باختيار Drop Shadow هكذا. إذا أردتم أن تضيفوا stroke هكذا، وبعد ذلك إخوتي أخواتي سوف نقوم الآن أعدل على stroke قليلا، و Drop Shadow وسوف نقوم بعد ذلك بإضافة تاير جديد، ونقوم بإضافة توهج بالفرشة من هنا، نقوم بالضغط هكذا، نقوم بتكبيرها قليلا، ونقوم بوضعها هنا بالشكل التالي. وبعد ذلك ممكن أن تضيفوا أيضا فرشة أخرى هكذا بوضع لاير جديد، اختيار اللون، نقوم بتصغير الفرشة، نضغط على شيفت ونقوم بجرها هكذا، ونقوم بالذهاب إلى فلتر، ونقوم بالذهاب إلى بلير، ونقوم بوضعها هكذا، وبعد ذلك نقوم بالذهاب أيضا إلى بلير، ونقوم بالذهاب إلى موشن بلير هكذا، نقوم بإنزال اللاير تحت الصورة. ممكن أن تقوم بوضعه هكذا، وممكن أيضا أن تغير لون الصورة بالضغط على blend option، وتغير اللون الخاص بالفلتر الخاص بنا. ممكن أن تقوم بعمل له كوبي وتضعه تحت الكتابة أيضا، تغير له أيضا اللون أو تضعه هنا. وممكن أن تعمل أيضا كادر خاص للصورة الخاصة بك من هنا، نقوم باختيار الشيب، نقوم بعمل ستروك في الأبيض هكذا بجرة قليلا،
وهكذا إخوتي أخواتي عملنا الصورة المصغرة الخاصة بنا بطريقة سهلة. أتمنى أن يكون هذا الدرس أو الشرح الخاص بي أعجبكم. أتمنى أن تكونوا استفدتم من هذا الدرس. أي تساؤل بالنسبة للفوتوشوب أو بالنسبة للأوامر أو للصور أو للتكست، دعوا لي في التعليقات، سوف أجاوب على أي تساؤل. إلى هنا نأتي إلى نهاية درس اليوم، ونلتقي في دروس إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.